هاد العام خاصني ننجح، نولي شي حاجة كبيرة، نخرج من الفقر. نعس؟ لا، النجاح ما كينعسش. اكيد ناجح، راني قصيت الكتوبه. اوه، 9.75، حتى 10 ما عطاوهاش لي. بحال جبتي. بشوية خلعتيني. باينة زبلتيها يا ولد الحرام. هاد اللي كان كينقل مني. واش بصح نجح؟ خرجتي عليا يا ولد الحرام، بسبابك ضاع مستقبلي. قريت بزاف ولكن الحظ مخاصم معايا. تفو، حتى القوادس مرحموناش. كيقول المثل المغلوب ومغلوب، وفي الاخر كيتضرب بالطوب. هادو الشواهد ديالي وبغيت نخدم معاكم. عندك مستوى باك وباغي تخدم؟ خاصنا غير واحد يخدم في la ménage، واش تقبل؟ الميت ما عنده ما يدير قدام غسالو. قالوا ناس زمان خدم يا تاعس لا سعد الناعس. القراية ما نفعاتنيش، اي خاصني ندير شي قناة في اليوتيوب. هاد الوقت بغات غير التفاهة، ما كاين غير الروتين اليومي اللي كليتو نصورو. اليوم غادي نصور فيديو كناكل الخبز بالحرور. واو، مليون مشاهده. بغيت نتصور معاك. وليت مشهور غير بالتفاهه، بقاو تشوفوا فيا، سيروا ديروا التفاهة، دبروا على راسكم. ولدي حبيبي، واش بصح وليتي مشهور؟ اش من خدمة هادي لا كتجيب الفلوس باردين؟ حتى انا نبدا نصور التفاهة. السلام عليكم السي المؤثر. تمتعوا ليا مع راسكم، عيشوا الحياة. الحمد لله خرجتنا التفاهة من الفقر. الا بغيتوا الحلقة الجاية ديروا لايك واشتركوا.